شباب دونك بعد ما شفنا بأن l'atome normalement est constitué d'un noyau chargé positivement autour duquel il gravite les électrons les niveaux d'énergie ou les orbitales atomiques mais غادي نشوفوا من بعد c'est-à-dire dans les trajectoires اللي معروفين غنشوفوا التفاصيل من بعد قلنا بأن هذا النويو كيتكون من لي بروتون et لي نوترون مزيان وشفنا دي زيكزامبل ديال بعض لي زاتوم كيفاش كنحددوا لو نومبر ديال لي بروتون ديال لي نوترون ديال لي زيليكترون مزيان في هاد لا فيديو غادي نشوفوا بعض الحسابات ديال لو نويو ديال لا ماس ديال لاتوم يعني كيفاش كنحسبوا لا ماس ديال النويو اي لا ماس دو لاتوم مي قبل ما نهضروا على لي كالكول ديال هذا النويو ديال لاتوم عندنا هنايا في الطابلو لي دوني اللي كيتعطاو دونك سي با لا بين باش تحفظوا هادو كيتعطاو ليكم في لينونسي ديال التمارين دونك لا ماس دو بروتون يعني الكتله ديال البروتون هي هادي دو نوترون لا ماس دو نوترون هي هادي لا ماس ديال الالكترون هي هادي الا رديتو البال بانه سي دو لوردر ديال 10 أس ناقص 27 10 أس ناقص 31 كيلوغرام غير تخيلوا هاد لا فالور هادي هي 0.00000 يعني اش معناه انه هاد الوحده هادي ما يمكنناش نحسبوا هاد الوحده هادي بالتالي غادي نبدلوا هاد الوحده ديال الكيلوغرام اون يونيتي دو ماس اتوميك اللي هو لوبجيكتيف ديال هاد لا فيديو هادي كيفاش كنحسبوها الوغ نورمالمون لا غولاسيون اللي خاصنا نعقلوا عليها سورتو في لا ماس دان نويو لا ماس دو نويو نكتبها هنا الوغ السؤال المطروح كما قلت لكم قبل ان لو نويو كيتكون من لي بروتون هاد لو نويو كيتكون من لي بروتون اي لي نوترون دونك لي بروتون شكون اللي كيحددهم دونك سي زد دونك لا غولاسيون اللي غتكون عندي هنا سي كوا سي زد ام بي c'est-à-dire la masse du proton plus n هذه هي لا غولاسيون ديال لو نويو باش تعقلوا عليها مزيان لا ماس دو نويو سي زد ام بي ان ام ان زد هو لو نومبر ديال لي بروتون في لاتوم ام بي بيان سور سي لا ماس دو بروتون اللي هي عندكم هنا كتعطى في لي دوني با بروبليم بلس ان اللي كنحددوها انطلاقا من لاتوم ستادير ا ناقص زد اللي ديجا شفنا في لا فيديو اللي قبل كيفاش كنحسبوا النومبر ديال لو بروتون فوا ام ان ستادير لا ماس دو نوترون لا ماس لي نوترون ها هي هنا صافي دونك جو بو كالكولي فاسيلمون هاد لا ماس دو نويو مي في هاد الحاله هذه شباب كتعطينا اون كيلوغرام غادي نحسبوها غادي نلقاو واحد لا فالور مي اون كيلوغرام علاش اون كيلوغرام حيتاش نورمالمون عندي هنا عندي لو بروتون اون كيلوغرام ها هي et le neutron en kilogramme donc automatiquement en kilogramme donc الا بغينا نتخيلوا هاد لا فالور هادي هاد لي فالور هادو كبار ياك دونك ملي كيعطيوني بارفوا تيطلب مني بطريقه اخرى كالكولي لا ماس دو نويو ولكن اون يونيتي دو ماس اتوميك يونيتي دو ماس اتوميك هذه هي الوحده الجديده اللي غادي نبقاو نستعملوها عوض غنبداو نكتبوا هاد لي فالور 1,5,270 10 على بيسونس موان 23 كانسي دو سويت كتجي شي شويه ثقيله في الكتابه وحتى في الواقع ما يمكنناش نتخيلوا هاد لا فالور هذه بالتالي كيكون عندنا ان شونجمون ديال لونيتي يعني غادي ننتقلوا من كيلوغرام unité de masse atomique
ou parfois في l'exercice كيحدد لك هاد l'unité calculer en unité de masse atomique la masse du noyau. بالتالي خاصنا نعرفوا كيفاش كنحولوا هاد الكيلوغرام en unité de masse atomique. alors par définition نعطيكم واحد العلاقه عقلوا عليها مزيان اللي هي واحد ان unité de masse atomique est égal 1 sur n Avogadro gramme. عقلوا عليها مزيان هاد لا غولاسيون هادي مهمه. هادي من بعد غادي نديروا ليها ديمونستراسيون ديالها بسيطه. دونك ليسونسيال بالنسبه ليا لا غولاسيون اللي غتستعملوا في ليكزيرسيس في لي زيكزيرسيس هي هادي. عقلوا عليها مزيان شباب. سي 1 واحد على ان افوغادرو غرام صافي. هذه هي العلاقه اللي مهمه وعقلوا عليها مزيان. دونك سهله. دونك لو نومبر دافوغادرو راه باين. دونك غنلقى بان واحد unité de masse atomique. donc غادي ندير سي 1 على la valeur ديال 6,02 10 à la puissance 23 le nombre d'Avogadro gramme اللي كيساوي سي 1,6 27 10 à la puissance moins 24 grammes واحد unité de masse atomique اللي كيساوي إلا بغينا نرجعو en kilogramme c'est 1 virgule voilà 10 à la puissance moins 27. احنا حددنا donc la relation ما بين l'unité de masse atomique et en kilogramme. يمكن لي نحول هاد لي زونيتي en unité de masse atomique. غادي نكملوا هادشي في لا فيديو اللي جايه.